النوت 9 والشيء الجميل اللي يمكن نشوفه فيه، وايضا الجالكسي S10 الخطوه للامام اللي ما حد ظنها ولا حد ظن انه حيشوفها لما يلغوا الكاميرا الاماميه شركه سامسونج. وكمان نتكلم على الاوبو فايند اكس، جوال جاء وجاب فكر جديد وابتكار جديد. وانا وين موجود تعرفوا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. رغم أني موجود المفروض في إجازة لمدة أسبوع، ولكن الأخبار لازم ما توقف، فبإذن الله نيجي لأخبارنا في التقنية والعلوم، وهالمرة من مكان بعرفكم عليه ومن منطقة جميلة ورائعة جدا نتكلم عليها خلال الحلقة بإذن الله. نبدأ الأخبار. والباحثين في جامعة باركلي قدروا يطوروا مايكرو ليزر في حجم جدا صغير جدا. نتكلم على إزعاج ليزر جدا ضئيل الحجم، يصل إلى حجم أقل بشوي من نفس كرة الدم الحمراء. تخيلوا الحجم كيف حيكون. فمن خلال هذا الليزر حيقدروا يساعدوا في تثبيت وتحفيز نفس البرين سيلز، الخلايا اللي موجودة في الدماغ والكهرباء اللي تصير موجودة فيها. أحيانا لما يصير توترات عصبية ما توترات عصبية دابية على نفس الدماغ. في بحث مطول ذكروا وحطته نفس جامعة باركلي، قدروا من خلاله يسووا نفس الليزر المتقارب الصغير هذا، مرة متناهي في الصغر، اللي يقدر يبث ضوء، وهالضوء يقدر يعيش لمدة أيام محددة. وقالوا إنه هالشيء إن شاء الله خلال 2-3 حيساعد في تطوير إمكانيات ضخمة لعلاج أمراض ما كنا أبدا نفكر فيها في العالم. المحكمة العليا في الولايات المتحدة الأمريكية تسن قانون جديد بالأغلبية، تم التصويت على هذا القانون، يمنع نفس المحققين والجهات حقت الاستخبارات والشرطة والناس هذول كلهم من أنهم يأخذوا معلومات لك ويتبعوا جوالك لأكثر من أسبوع. يأخذوا معلومات لأكثر من أسبوع. المحكمة نفسها العليا تقول أنه هذا فيه خطر، لأنه أنت تعرف خصوصيات وأسرار ناس، وأيضا إذا كانت أقل من أسبوع ما عندك أي مشكلة. وأيضا في حالات مخصصة تعطي البيانات هذه نقدر نقول بأريحية بدون ما يكون فيها أي قيود. الفكرة من هذا الخبر لما نتكلم على قوانين جديدة قاعدة تسن لحماية معلوماتنا وتشريع الإمكانية حقة الحصول على معلوماتنا، شيء موجود، ولكن أيضا تاريخك على نقدر نقول لتاريخ شهر، يعني أنت آخر شهر سويته في الجوال، وين رحت بالأماكن. لا ننسى الجي بي اس موجود مدمج في نفس هذا الجهاز، يقدر يتبعوك وياخذوا تاريخ هذا كله اللي مخزن في مكان ما. الشيء يمكن أصلا يصير شيء قانوني بشكل أكبر حول العالم وفي كل مكان. أوكي، السؤال اللي الحين يكون ببالكم، أنا وين موجود حاليا في منتجع في البوسنة والهرسك. نعم، في البوسنة موجود. صارت أمور كثيرة، ولكن قلت أبغى لي إجازة أرتاح أسبوع، أخذتها لي وجيت هنا البوسنة، وجيت عند تارشن نفس المنتجع هذا المنتجع اللي ساكن فيه. هنا الإدارة حقت المنتجع والفندق والأشياء، أنا ماخذ لي فيلا هناك متكي فيها. الفكرة إنه مكان جدا جميل، ما عمري ظنيت إني بجي للبوسنة، بجي لسراييفو، بجي الأماكن هذه. طبيعة رائعة ما نلعب فيها، شيء جدا جميل اللي قاعد أشوفه هنا، ورخص جدا كبير. يمكن شفتوها على سناب شات، وبرضه في فكرة إنه نفس المحتوى اللي صورته ذيك الأيام على سناب شات نحطه فيديو على اليوتيوب، وهذا انتم تقولوا لنا نعم او لا في التصويت اللي موجود عندكم على الشاشه. وايضا كل اللي قاعدين يتابعونا في انستغرام، مبروك عليكم، صار في فيرتيكال فيديوز موجوده في انستغرام اللي هي الفيديوهات الطوليه. هذه هنعطيكم الاخبار، ايضا حتكون نسخه الانستغرام موجوده لكم. هذه النسخه حتمكنكم من الحصول على اخر الاخبار على منصه الاي جي تي في. ومن الفيديوهات هذه حنلاقينه نبطل نقطع ونبطل نسوي اشياء زي كذا على انستغرام، بس يمكن واحد يصير بدل ما يصير في 2 على كل حلقه. هنا الامور طيبه، اي جي تي في، اهلا وسهلا بكم في البوسنة شباب في المكتب. اشوفكم على خير. والآن نتكلم على مايكروسوفت اللي طلعت مع نفس محرك البحث حقها ميزات مبنية على الذكاء الصناعي اللي هو AI، اللي حتمكنك من التعرف على الصور أو البحث على الصور اللي أنت تحملها في نفس بينج. هذه الميزة موجودة أصلا في جوجل واسمها جوجل لينز، فالحين نفس مايكروسوفت دخلوا هذا المجال. الذكاء الصناعي قاعد يمكنهم من تحليل أشياء كثيرة، فمثلا شفت نوع زهور تقدر تعرف نوع الزهور هذا من خلال الكاميرا، ونفس تطبيق الكاميرا تقدر تسوي البحث على بينج نفسه إذا أنت ثبتت التطبيق. وايضا مثلا تبحث لك على معلم ولا ما معلم، يعني هنا في البوسنة تشوفوا لكم معالم، تشوفوا لكم شيء مسجد شيء، تروح تسوي لك بصوره وتعرف وش هذا المكان. فشيء جديد موجود من مايكروسوفت، قاعدين يحاولوا ينافسوا فيه نفس جوجل والامكانيات اللي موجوده عند جوجل.
وبما أن ذكرنا الاي اي، خلينا نتكلم عن الفيسبوك ايضا وامكانيات جديده قاعدين يطوروها من خلال الاي اي. هذه ماني من مستانس عليها، مو مره مقتنع فيها ومستانس فيها. نتكلم على مجموعه باحثين كانوا قاعدين يركزوا في مشروع محدد، الى الحين ما حددوا متى هذا المشروع حيتوفر للناس، ولكن الهدف من هذا المشروع انه اذا انت جيت تاخذ سيلفي، اذا جيت انت اخذت الكاميرا حقتك الجوال واخذت سيلفي ولقيت الصوره حقت السيلفي عيونك مسكره فيها، بكل بساطه نفس الاي اي والذكاء الصناعي حيقدر يبدل لك عيونك المسكره بعيون تشبه عيونك بالضبط، اذا ما كانت من قاعده البيانات حقت الصور حقتك على فيسبوك، بعيون نفس الشيء، ويبين لك الصوره هذه عيونك مفتحه. ما ادري وين الجهد والتعب الشيء اللي قاعدين يصوروا فيه، لانه منطقيا اذا انت اخذت صوره زي كذا يعني ولقيت عيونك مسكره، وش حتسوي؟ ترجع تاخذ الصوره وتمحي الاولى وانتهينا. هتكون طبيعيه ما فيها ذكاء صناعي، ما يكون فيها تعديل ولا شيء، ولكن هذه امكانيه من فيسبوك ومجموعه باحثين قاعدين يطوروها. وفي العاده ما صرت انا اصدق فيسبوك في اسباب البحوثات، فدائما تحسوا في اجنده مغلقه عندهم هي البحوثات الأساسية أو سبب هذه البحوثات الأساسية. يعني أيضا في خبر يتكلم على أنه الفيسبوك عينت ناس جديدين من المحققين داخل نفس الشركة. الهدف من وجود هذا الفريق الجديد أنهم يبحثوا على كل الثغرات والمشاكل اللي موجودة في فيسبوك، عشان الكمبيوترات والذكاء الصناعي وكل الأجهزة اللي عندهم إذا نفس الذكاء الصناعي ما بين لك أنه في كرايسس، في مصيبة جاية على نفس تطبيق فيسبوك أو على نفس المنصة بشكل كامل، لا، الشيء اللي حيسووا هذول المحققين ان هم حيدققوا بكل صغيره وكبيره، وعندهم وصول الى كامل اقسام نفس جوجل او بلا صح فيسبوك، نفس فيسبوك. ليش؟ عشان يحققوا ويدققوا بكل حاجه. شيء جدا كبير، ويبي لنا ننتظر ونشوف هل الامور هذه بتستمر معاهم ولا لا. فيسبوك وضعه سيء رغم انه انستغرام وضعهم بطل. نتكلم على تطبيق الانستغرام، وقدر يوصل إلى 1,000,000,000 مستخدم. السنة الماضية في شهر سبتمبر كان عندهم 800 مليون مستخدم، الحين وصلوا 1,000,000,000. كل سنة تقريبا 200 مليون مستخدم يزيدوا على انستغرام. ولما نتكلم على سناب شات 197 مليون مستخدم فاعل في اليوم. وضعهم حرج جدا أتوقع. ولما نتكلم على الاستفتاء اللي أعطيناكم إياه، الون بلس 6 نجيب نسخة الافنجرز ولا لا؟ نتكلم على 85% منكم تقريبا قالوا نعم جيب نسخة الافنجرز، فواضح انه هذه النسخة اللي احنا نبغى نجيبها. ما فيها التغييرات الكثيرة، ولكن بس مسألة انها افنجرز هذا شيء كويس. يعني بدك تسوي اي شيء تبيه، سياكل، دبابات، خرابيط، تطلع فوق الجبل، يضبطوا لك كل حاجة. وبالفعل اسبوعين انعزلت عن كل حاجة موجودة في العالم، والجو خرافي. الحين تقريبا درجة الحرارة نتكلم على كم؟ 16. الحين 16 درجة الحرارة. اللي انت قاعد تتفرج على الفيديو الحين كم درجة الحرارة عندك؟ اعطيه بالتعليقات تحت. مع السفر والروحة والجاية أكيد يمكن تفكر أنك تأخذ اير بي ام بي، ولكن فعليا في ناس كثير ما قاعدين يستخدموا اير بي ام بي بالشكل المتوقع. هم نيش نقدر نقول في الوطن العربي، فئة نوعية. أيضا الاستفتاء اللي أعطيناكم إياه في الحلقة الماضية وسألناكم هل أنت تستخدم اير بي ام بي خلال سفرك، 95% وأكثر قالوا لا ما نستخدمه أبدا، وفئة قليلة فقط اللي هم قالوا أن يثقوا فيه ويستخدموه. طبيعي في سفرك وروحتك وجايتك، بالذات مثلا مثلي مثلا قاعد تسافر مع عائلتك، صعب أنك تثق في اير بي ام بي وتاخذ غرف واشياء معاه كمنصه. ما ادري الى الحين احسها صعبه شوي. فمثلا لما جيت لهنا الاقي كل شيء مهيأ لي، كل شيء مرتاح له، كل شيء مضبوط، ولكن انك تثق في تطبيق وشخص المفروض انه تكون شيء عادي. واستخدمته في تركيا، ولكن ما ادري ما ضبطت معي بشكل كامل منتلي. ومعاكم حق التصويت 95% ضد استخدام اير بي ام بي او ما استخدموا اير بي ام بي. استفتاء ثاني، ولما قلنا لكم انتم تستخدموا نفس البلاك بيري، 94% صوتوا لا ما صرنا نستخدم بلاك بيري. بلاك بيري فعليا نوعا ما قاعد ينكمش بشكل جدا جذري في السوق. المنافسين قاعدين يستولوا على السوق ومساحة السوق الكبيرة، وأيضا نتكلم على ابتكارات جديدة هم متأخرين فيها بشكل جدا كبير. شركة بلاك بيري طبعا متأخرين. نيجي الحين للأخبار الدسمة في حلقة اليوم وجوالات الجديدة والقادمة. فأول شيء نتكلم على الأوبو فايند إكس. شركة أوبو صدمتنا في المؤتمر كلنا بشكل إيجابي، صرنا متحمسين مرة نشوف الجوال حق الفايند إكس ونختبره بشكل كامل. ما حد فينا فكر إنه الشاشة الأمامية كلها تقدر تخليها، أو نقدر نقول الجهة الأمامية تخليها شاشة، وأيضا الجهة الخلفية تصير تشيل منها الكاميرات وتحطهم في ميكانيزم خاص، في جزئية خاصة من الجوال تطلع وتنزل. نتكلم على كاميرا أمامية حوالي 25 ميجا بكسل وحساس خاص أمامي، على أساس إنه نقدر نقول مو فكرة ال 3D، ولكن الإضاءة الإلومينيشن لايت يقدر يضبطوا على نفس الصور حقات السيلفي. والجهة الخلفية موجود عندكم كاميرتين 16 ميجا بكسل وال20 ميجا بكسل عشان برضو الصور تكون كويسة. انت تخفي كاميراتك طول الوقت، فهل هذا يعني انه الكاميرات
ما حتصير تندمج بشكل تطبيقات الاي ار بشكل كامل. واصلا بصراحه ما نستخدم تطبيقات الاي ار بشكل كبير، ولكن ايضا انما نشوف الميكانيزم نفس الميكانيكيه حق طلعت ونزلت الكاميرات. تقول اوبو ان اختبرتها حوالي 300 ألف مره، 300 ألف مره. وهنا نتكلم على شيء جديد، يعني هي بتلقط بثوبك بهدومك، تمسك الشعر. يقولوا اكيد حيكون مكان الوسخ وتجمع الغبار. تتكلم على كاميرا تروح وتفتح وتسكر. الابتكار بحد ذاته جميل جدا. 93 وشوي في المية من الواجهة الأمامية شاشة حواف كاملة، شيء جميل جدا. هذا الشيء اللي متوقعينه من الجوالات. وأيضا الألوان المختلفة، وأيضا الشراكة مع لامبورغيني. لما نتكلم على النسخة الخاصة اللي مع لامبورغيني، والشحن من 35 دقيقة شاحن تقدر تعطيك من 0 إلى 100. هذه ما قد شفناها بشكل كامل أبد، لأنه حطوا فيها 10 فولت تقبل نفس البطارية اللي في الجوال اللي هي 3700 وكسور. إمكانيات كثيرة موجودة في هذا الجوال حق الأبو فايند إكس. حيكون نفس التدشين الصين، شباب سعوديين وشباب من الوطن العربي رايحين هناك يغطوه. عن نفسي أنا حكون في نفس الوقت في الرياض. وأيضا إن شاء الله الأبو فايند إكس حينزل رسميا في المملكة العربية السعودية والوطن العربي الظاهر على شهر 8 حسب الكلام اللي عندي. فنتكلم على شهر 8 يكون شهر فيه تحديات كبيرة، لأنه أيضا في هذا الشهر أي مؤتمر حيكون بإذن الله المؤتمر حق الجالكسي نوت 9. نجي للنوت 9 والتسريب الأخير اللي صار على الواجهة الأمامية. الواجهة الأمامية تبين لنا أنه مساحة أكبر للجهة الأمامية حتكون للشاشة. أيضا نتكلم على نفس البيزلز العلوية والسفلية أقل بشكل واضح وملحوظ. وهنا نتكلم على التطور اللي في النوت اللي يتبع سلسلة الاس. فهذا التطور جاء في الواجهة، ولكن يمكن ما حيجيب لنا شيء جذري، شيء خرافي احنا كنا نحلم فيه ونتمناه انه يجينا مع النوت القادم. ولكن لسه متفائل وفي اشياء قويه بتجي مع النوت، وايضا مع الجوال اللي بعد النوت. نتكلم على الجالكسي اس 10. فوش الجالكسي اس 10؟ المفروض يكون من نفس براءه الاختراع الاخيره لشركه سامسونج. مع الاخبار الاخيره حقت شركه ابل والرخص اللي موجوده في المملكه العربيه السعوديه لمجموعه شركات، ابل اكيد واحده من هذه الشركات. ابل اصلا متواجده في المملكه العربيه السعوديه من مبدا إدارة وما إدارة، وإدارة منتجاتها والأشياء اللي موجودة في المملكة العربية السعودية مع أشياء أخرى وعلاقات أخرى. أيضا نتكلم على شيء جديد المفروض يجي من أبل، هي المتجر حقهم في مدينة الرياض. أولا نتكلم على الفيصلية، هذا المكان المتوقع للمتجر القادم اللي حيكون إن شاء الله في عام 2019. تأخيرات كثيرة وأشياء كثيرة على هذا المتجر، ولكن انتم هو هذا المتجر اللي بيفتح في نفس الفيصلية في عام 2019. نتكلم على توقعات أخرى من ناحية متاجر أخرى. ما حيكون في المملكة هو المتجر الأساسي الأول، هو حيكون في الفيصلية مع الافتتاح حق الستيشن الأساسية وبعض الأشياء الأخرى. هل شركة أبل بتستثمر أكثر في المنطقة العربية في الابتكارات؟ في وظيفة جديدة تم طرحها وغرد بها سعود الهواوي ما شاء الله عليه. هذه الوظيفة أيضا أنصحكم تروحوا تشوفوها. هي نتكلم على قطاع تعليمي ولكن مربوط بالسيلز، بالمبيعات. فنجي نشوف هنا أنه أبل قاعدة توسع عملها في المنطقة العربية، وأكيد مع الزيارة الأخيرة لسمو ولي العهد لأمريكا والشركة نفسها نتكلم على شراكات واستراتيجيات كثيرة حتيجي من جوجل، من أبل، وأيضا من مايكروسوفت في المنطقة العربية وبالذات المملكة العربية السعودية. الجالكسي اس 10 هو الجوال القادم من شركة سامسونج في عام 2019. هذا الجوال مفروض انه يكون ثورة، نفس السيناريو اللي صار معنا بالايفون لما كملوا 10 سنين. النسخة العاشرة كانت نسخة الاكس، بغض النظر عن ترتيب الارقام وتسلسل الارقام الفعلي، ولكن يظل العاشرة المفروض يكون شيء قوي، وكثير متأملين بهذا الشيء. لو تكلمنا على المنابل اللي قاعدة تصير في نفس قطاع الجوالات من كبار الشركات، هم يتحدوا، هم يجتمعوا، هم يتكلموا مع بعض، هم يخططوا حسب كثير من النظريات اللي موجودة في بالي، لأنهم يحطوا سنة لك سنة لي، سنة لك سنة لي، يضبطوا أمور زي كذا كثير. وسامسونج من مصلحتها أن نفس شركة أبل تكون ناجحة. ليش؟ لأنهم يبيعوهم معالجات وقطع وبطاريات وأشياء كثيرة من كثير من الشركات. فهنا في معادلة كبيرة قاعدة تصير. فنرجع للإس S10. هذا الجوال اللي مفروض انه يكون شيء خرافي، وايضا في احد براءات الاختراع اللي قدمتها شركة سامسونج للتصميم لاحد الجوالات القادمة. هذا الجوال ما فيه كاميرا امامية، وايضا الكاميرا موجودة في الخلف مع وجود شاشة اضافية في الجهة الخلفية. فهنا يمكن يكون احد النظريات، انت تتكلم على الجوال تجي بتصور فيه سيلفي ولا شيء، بدل ما تستخدم نفس الشاشة ونفس كل شيء حتقلب الجوال الدورة وتصير تستخدم نفس الكاميرا الاساسية الخلفية اللي المفروض يكون عتادها قوي وكبير مع الشاشة اللي يخليك تعطيك صورتك صح، تصورها ترجع تطالع. هل يمكن احنا نتعود على هذه النظرية، نتعود على نظرية كاميرا واحدة ونقدر نقلب الجوال؟ ما أظن بشكل كامل.
يبغى لها تعود، وبرضو مع نقدر نقول الاكسترا بيركس اللي تجي، الاشياء الاضافيه اللي تجي مع هذا الجوال، اللي نقدر نعرف هل بالفعل شيء مميز وحلو ولا لا. نتكلم على الجالكسي S10، مفروض انه يطلع في السنه الجايه مو هذه السنه. نتكلم على الرتم اللي مفروض عندنا في هذه السنه، في غربله كثير، في ناس قاعدين يطلعوا بشكل جدا رائع، وانصحكم تشوفوا الفيديو حق جوال كاس العالم لما تكلمت على شركه فيفو، وشركه فيفو وين قاعده تروح وايش قاعده تخطط بالضبط. وايضا لما نتكلم على مستقبل جوالات من لاعبين غير الشركات اللي نعرفها، احنا ما قاعدين نتكلم على سامسونج، ابل وهواوي، احنا قاعدين نتكلم على فيفو، اوبو، ونتكلم على شركات اخرى. فننتظر ونشوف هذا الموضوع، واتكلم من الاجازه. انا الحين هذا البيت اوكي، فبروح اتكي ارتاح اتكلم ونسوي شويه بحث ونسوي شويه امور على اشياء قادمه. لا يفوتكم نفس الفيديو حق استبدال الاي كلاود حقك بنفس قرص صلب هارد ديسك. هذا الهارد ديسك يكون عندك زي الكلاود المنزلي، السحابه المنزليه، من خلاله تقدر تخزن كل الملفات، كل ملفات جوالك تقدر تحطها فيها من فيديوهات والصور. هذه الاشياء الاساسيه، يكون عندك باك اب ممتاز كامل. الحين حطيت عليه الحين يمكن 5 جوالات، فشيء جميل جدا. شوفوا هذاك الفيديو ومجموعه فيديوهات اخرى. نهايه الفيديو كل فيديو نفس الريزورت اللي موجود فيه الام جاليري حق تارتشي ريزورت، اللي موجود هنا في نفس المنطقه حق تارتشي المحميه هذه، من سوفيتيل، تفاصيله وكل الروابط موجوده في وصف الحلقه. نهايه الفيديو وكل فيديو اتمنى لكم ان شاء الله تكونوا دائما في خير وصحه وسلام. الاخبار متواصله ان شاء الله، ونشوفكم يوم الجمعه القادم باذن الله. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جاء الوقت اللي اقول لكم انا وين موجود بالضبط. خلينا اوكي واحده تبكي غريبه، ما قد ابد جاء اي احد يبكي ما عمري شفت احد يبكي غير عيالي، حتى بنتي اخر فتره. Why is the camera still on? I got no idea.